واحد السيد كان قال لي، الله يذكرو بخير، ما عمرها تنسى لي الكلمة ديالو اللي قال الصراحه، وفعلا لحقت عليها دابا، حيت الا جيت تحقق غتحماق. الا جيتي كتقلب وكتبحث وكتبقى غادي من ورا الحاجة باش تقلب على داكشي اللي بغيتي، والله حتى كتجيبها غير في صحتك. السيد شنو قال لي؟ هو كان بحال شوية كيجيني بحال مبوهل، بحال شوية حمق، مع العلم انه قاري. وفي ديك الوقيته كانت عندي ديك الفكرة ديال انه كل واحد كان مثقف وقاري وفايت واحد ال niveau في القراية كان كيجيني بحال مبوهل. داكشي اللي كنت كنشوف فيه هو واحد النهار من الفضول ديالي سولتو، كنت بغيت نسولك الله يجازيك بخير، علاش انت بحال هكا مبوهل؟ يعني انت قاري ومثقف وعندك واحد يعني واعي. قال لي شوفي، راه الا ما تبوهلت انا وما حماقيت انا راه غير يحمقوني، اللهم نحماق قبل ما يحمقوني هما.